السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة البايثون. ففي آخر جزء كنا وقفنا فيه فقلنا بأنه غادي نطرقوا الفانكشنز، حيت كنا شفنا يعني في الجزء في داك السلسلة الأولى كنا شفنا يعني واحد المقدمة، درنا تسخينات. كنا درنا تسخينات يعني باش بدينا، قلنا ابتداء من هذا الجزء هذا فغادي نكملوا واحد السلسلة يعني ثانية. فهاد السلسلة هادي فهي اللي غنشوفو دابا، ففيها الفانكشنز يعني with arguments، يعني لي فونكسيون بلي بارامتر، وعندنا الانبوت فانكشنز فغنشوفوهم. عندنا الفور لي بوكل، غنبداو بفور من بعد وايل، وغادي نخدمو ايضا ب if else وبالبريك اند كونتينيو. غنشوفو البوليان اللي هو is و in و is not و not in، وغنشوفو ايضا السويتش. فكما قلنا يعني اول حاجه غادي نبداو بها يعني غنشوفو بعدا لي فونكسيون هما الاولى. فالفونكسيون هي يعني واحد البلوك ديال الكود اللي كيتيكزيكوتا، ويا اما يعني كي افيشي واحد الحاجه او لا كي ريتورني واحد الحاجه. ف هنايا في البايثون فكاين طريقه يعني مغايره على لي لونغاج الاخرين باش كنديكلاريو الفونكسيون. وايضا كاين واحد الحاجه سميتها الاندنتيشن اللي هو لاسباس اللي كنزيدوه بالطابوليشن، يعني في الاخر في الكلافي ديالك غادي تلقى غادي تلقى يعني التوش اللي هي الطاب اللي فيها سهم في اليمين والسهم في اليسار. فهذيك هي اللي غادي تخدم بها باش دير الاندنتيشن ولا الطابيلاسيون كنظن بالفرنسي، واللي هي باش كدير لاسباس. فغادي نبداو اول حاجه غنزيدو واحد الارراي نسميوها نيمز. هاد الارراي هادي غادي نفتحها، غادي نعطي داخلها مجموعه ديال الاسماء. فعندي الصمدي، عندي امين، عندي احمدي. فهاد الناس انا ما كنعرف حتى واحد فيهم، يعني فقط كنزيدهم عالمي. فدابا انا زدت هاد الارراي هادي فيها النيمز، فغادي نزيد اول فونكسيون ديالي. باش كنزيد الفونكسيون كنزيدها بديف كيف كتشوف هنايا. فبالنسبه بعدا نسيت واحد القضيه، بالنسبه الا كنتي خدام بالفي اس كود فممكن انك تزيد لي زيكستونسيون باش يقرا لك لي فيشي اللي هما بالبايثون. فغادي تجي لهنا الاكستنشنز، غتقلب على بايثون غيعطيك هنا، غتانستالي هذا الاول اللي هو هاد اللينتين ديباغين كدا شي، وكاين هاد بايثون لانجويج اكستنشن فور في اس كود. فانستاليهم بجوج بهم باش يكونوا عندك كيف كتشوف هنايا. انا فاش كندير هكذا ديف فكيعطيني هكذا كيف كتشوف هنا فانكشن كدا شي. فهادو يعني زيدهم. فبالنسبه للفونكسيون كنديكلاريها، فعندي هنايا لا ارغيومون لا والو، غادي نخليها انا فيد. هنايا كنعطي السميه ديال الفونكسيون. فمثلا غنقول السميه ديالها سي هالو، يعني قل هالو. فهنا فين غادي تجي، فهو اوتوماتيكمون يعني فاش كتكون انستالي داك ليكستونسيون فكيعطيك الاندنتيشن ولا الطابيلاسيون، يعني لاسباس من هنا لهنا. فخص ضروري ما يكون هاد لاسباس هذا. فإلا كليكيتي على طابيلا يعني الطاب اللي عندك في الكلافي فاوتوماتيكمون غادي يعطيك هاد لاسباس كيف كتشوف هنايا. فخص ضروري ما يكون هذاك. فما الا درتي هنايا غيعطيك ايرور، يعني الكود اللي غادي تنفذ ضروري ما خصو يكون بحال هكذا، يعني يكون اسباس بينو وبين يعني الديفينيسيون اللي هنايا الديف. فإلا جيت مثلا انا في الفونكسيون ديالي وافترضت غادي نزيد شي واحد هنايا، ولا مثلا ما نزيد حتى واحد، نافيشي غير مثلا الاول. غنقول نيمز برنت نيمز وغادي نعطي زيرو، يعني انا بغيت نافيشي النيمز زيرو اللي هو الصمدي. فإلا درتيها بهاد الطريقه هادي، درتيها هكذا فغادي يعطيك ايرور. فخص ديرها بهاد الطريقه هادي، يكون يعني اسباس ما بين الديفينيشن يعني والاكزيكيسيون ديال الكود. اما بالنسبه باش تيكزيكوتيها فكتخدم عادي، ما كاين لا
كدير لا طابيلاسيون لا والو، فكتخدم اوتوماتيكمون عادي. الا بغيتي مثلا تنفذ الفونكسيون ديالك فغادي تقول هالو ومن بعد هالو غدير هكذا. فحيت حنايا كما قلنا يعني ما كنعطيوها لا بارامتر لا والو، فكنخليوها يعني فيد. علاش كنخليها فيد؟ حيت ما عندي انا لا بارامتر لا والو، يعني ما عطيها لا بارامتر في الوسط لا والو، كنخلي يعني ما بين الاقواس كنخليهم فيد. فدابا الا بغيت ننفذ الفونكسيون فكيف كنا شفنا من قبل، فكنمشي للسي ام دي ومن بعد ما عرفتش شتو داير لي انا بالحمر، واش عندي شي ايرور ولا شي حاجه. شتو داير هنا بارامنيم، معرفتش شتو داير هنا شي بالاخر، معرفتش كاين شي ايرور. كنظن شنو هادي no value in function call. فانا حيت راه نسيت حقا بانه عندي واحد الكود هنايا قديم كنت خدام به، فغادي غادي نسيليكسيوني هادشي كامل اللي عندي هنايا. فنسيت انا بعد هاد الكود هذا راني كنت خدام به من قبل، داكشي علاش عطاني هاد خصني ندخل. فغادي نجي غنسيليكسيوني هادشي كامل وغادي نكومونطيه، فغادي نحيدو انا كاع نسوبريميه تنبدا نسطح، حيت داكشي راه ديجا داكشي انا خدمتو ماشي مشكل. فدابا هو عاد يعني ما عطينيش بالحمر، فانا ما فهمتش علاش كان عطيني، حيت ما لقاش البارامتر. فداك الشيء علاش كان عطيني، حيت انا ديجا كانت عندي واحد الفونكسيون اللي هي هلا وعطيها هي انا البارامتر نيم داك الكود السابق. فدابا قلنا باش ننفذو هاد فاش مازال عطيني انايا undefined variable الله يعفو علينا سي هالو. السميه ديال الفونكسيون سي هالو ماشي هالو، انا راني مشيت مع الفونكسيون اللي كانت عندي من قبل. فشنو قلنا دابا؟ قلنا باش نيكزيكوتيو غندير سي دي ونمشي انا شوف انت فين عندك يعني فين داير لو دوسي ديالك. انا عندي في اش تي دوكس وعندي في بايثون كورس بايثون سميت هذا بايثون تيري كورس بايثون فهنايا نسيت واحد بي زام، وغادي نجي نعمل سيدي غنقول بايثون وغادي نعطي السميه الفيشي اللي هو functions.py. فانت كيف كتشوف دابا فافيشا لي الصمادي، حيت انا راني هنايا افيشي يعني البارام يعني الاندكس اللي هو 0 والاندكس 0 ففيه يعني السميه اللي هي الصمادي. فغادي نتوقف هنا وغنتلاقاو في الجزء القادم فين غادي نزيدو نافونسيو.